مساء الخير صحباتي تاع انستغرام، واش راكم؟ ان شاء الله راكم بيان، راكم لاباس. انا دايره خيمه هكا باسكو انا دايره اونجولي في شعري، باسكو اليوم العقد تاع خويا ودرنا ان بتي ديني وراني ماكيت وراني رايحه اروح نديكم معايا. هيا انا جي ترو ات و جو ترو كون اونفا شفت خويا تزوج، نقول له مبروك عليك. نقول لمرتو بلي ولا غير tu es vraiment chanceuse لكي جايه عندنا للدار، على بالي حيت تهلاو فيك. فوالا ما تخميش تديري بلاصتيه. فوالا فوالا لي كوبين، دوك نروحو نديكم معايا. جو بارطاج افيك فو كلكو ديتاي. نحبكم. هاي ليك لا فيتور بلوغوز. صافي شنو كيتصوري بالسلاكه؟ ما فهمتش. قولي كلشي تعاود. لا شوارع ما عندناش فين تجي تصور بشوارع. اي ريحي تيتي. قولي ليش تكتي. اي خلاص قعدي. اميره قولي زعما كديري ستوري، واش تقولي صحابات تاع انستغرام؟ خصك حنونه هذاك المونتو الشباب اللي لابسه دو تاع من لا مونتو طيب لا ما سرقتو لك نزور بها ونرجعه لك يا عمري صحتك خطيتي. هيا راح تصور في روحاتي. شنو العجبه؟ كتشوفي زواخه صغيره. البنات تسناو لا نوفيل بلوغوز اميره رجيم. راح الشوارع توك الحرام. الله ماما دارت لنا شخشوخه. الله الله توك الشخشوخه حرام. مازال فيه جايه البلا الاخر جايبه شخشوخه ووسيله. هذا تاع بابا هذايا وحدو بزيت. هاي حلو لي صار فاتو في درتي العرب. يلا باش نقطع الزينه تاع امي عجبها. يلا باش عجبها. خموش دني تشوفي انت السلطان انا خديم وانتي صحبك بالشان، بيني وبينك بيبان، سهرت في العاب نكون قايمة زينك شحال يبان، مرارو عبد بشبان ما بصفي حياة ونهار يا واد رونيا، سامعين كي نقول الكلمة اللي ما شاف زينها ما بصفي حياة ونهار. اني دخلت للدار وكيما بروميت لكم لا ديرنيير فوا قلت لكم بلي نهضر لكم على سكين كير. اشاك سكين كير فيهم انورم دو برودوي، انورم دو ديتاي. فرانشمون فيهم بزاف دي انفورماسيون، فيهم بزاف حاجات اللي نقدر نبارطاجيهم معاكم. الوغ على حسب لا دوموند تاعكم كاين بزاف اللي قالوا لي مايا اهدينا لي جيل نيتوايون ولي كريم هيدراتونت. اليوم نسي نهضر لكم على لي ميور جيل نيتوايون، ونسي نفهمكم ابوبري لي جيل نيتوايون اللي نستعملهم وكل وحده تاع واش وكيفاش ولماذا ونحكي لكم لي ميور واللي جايين نورمال واللي ما عندهم حتى معنى. فوالا دوك نسيي نهضر لكم اون غروسو مودو pour avoir une idée. فوالا ومن بعد هذيك نباسيو ليدغاتاسيون. فوالا البنات il faut savoir toujours بلي عندنا دي جيل نيتوايون، هادوما سي دي جيل نيتوايون وفقط. دونك كيما هادوما باغ اكزومبل سي دي سافون ليكيد نيتوايونت، هادو زيرو كولورون، زيرو بارابان، زيرو سيليكون. هادوما جو منظفات للوجه برك، ماشي تاع لاكني، ماشي تاع لي تيب دو بو ديفيرون، ولا ماشي تاع اللي عندهم بو سنسيبل ولا ان تروك باغي. سي دي هادوما كامل سي دي جيل نيتوايون ينقوا لكم البشره تاعكم. كاين هادوما باغ كونطخ تاع فلورمار، هادوما هاد لي دو انا جربتهم في زوج، هذا اونتي بليميش وهذايا تاع اللي عندهم بو سيش. اللي عندهم بو سيش ينقي لهم لابو تاعهم تري تري بيان ويمد لهم كيفاش نقول لكم شتو كي تكملوا تغسلوا تشوفوا لابو تاعكم تبريي. دونك هذا هو اللي في تاعهم. باغ كونطخ هادوما سي دي جيل نيتوايون برك. وكاين هذا تاع ايفغوشي تاع هذايا جور مكتوب اونتي بوليوشن ديتوكس، مي هو سي ان جيل نيتوايون برك. جور شنو خدمت هذا يقول لك بلي زعما ليدغاتاسيون اي تو، مي با دو تو. جور ما يدغاتي ما والو، يغسل برك ينيتواي هذا ما كان. اونسويت اون باس لا دوزيام لين هادية لي كو سيليكسيونيت لكم فيهم كالكو جيل نيتوايون لي صح انا غسلت بهم وحسيت بلا ديفيرونس. نبدا لكم بهذا تاع اورياج. هذا سي ان كلينيسين بزاف هايل، كي تغسلوا به تحسوا بلا ديفيرونس، تحسوا جور لابو تاعكم تنفست. هذايا الي تري تري بيان بور لي جون اللي عندهم بو سنسيبل، اللي عندهم لابو تاعهم فريمون سنسيبل، جور اي حاجه تخرج لكم لي زامبيرفيكسيون ولا ميم الحاجه المليحه كتقدروا تغسلوا به فيزاج كور شوفو كلش
ويدغاتي فريمون ميم لي شوفو تاعكم يدغاتيهم بارفيتمون. وشنو صغيره ما تكفيكمش هاديه 200 ml ما تكفي سورتو اذا غسلتي جو. هذا من بين لي جيل نيتوايون اللي نقدر نبروبوزيه لكم، جربوه ورجعوا لي الخبر اللي عندهم بو سونسيبل. فوالا اونسويت عندنا هاد لا مارك سي في ار اللي عندها هاد لي دو جيل نيتوايون سون بريفيري بور موا. الوغ البنات قلت لكم بلي عندنا هاد لو جيل موسون بزاف هايل نيتوايون سون سافون هدايا تاع سي في ار. هاد لا مارك البنات كي تشوفوها تقدروا تشوفوا لي برودوي تاعهم وانتوما مغمضين عينيكم. هدايا تاع اللي عندهم بو غراس اي سونسيبل. البنات راكم تشوفوا عندي اون فاريتي. علاش؟ باسكو انا سا ديبون كل مره كيفاش تكون لابو تاعي، على حسب لا سيزون، على حسب السيتوياسيون اللي نكون فيها، على حسب لي ميديكامون راني ناخذ فيهم. دي فوا تكون عندي بو سونسيبل، دي فوا سيش، دي فوا غراس، دي فوا يخرجوا لي ديزامبيرفيكسيون. دوك ميم نحكي لكم على لي جيل نيتوايون سبيسيال امبيرفيكسيون. فوالا. وعندنا هدايا البنات، هدايا جوغ من الروائع تاع هاد لا مارك. هذا جوغ 4 في 1. هدايا جيل نيتوايون بروتيكتور اونتي ديسيشمون سون سافون وتانيت جوغ يقدروا يغسلوا به لي بيبي، لي زونفون، لي زادولت و انتيم ايجين. جوغ فريمون حاجه واحده اخرى وما يحرقش في العينين، وما تقدروا تغسلوا به لو كور، لي شوفو، حاجه واحده اخرى. هذا اي ميم بور لي جون اللي عندهم بو سونسيبل يوالمهم. وعندنا هدايا اللي اشاك فوا نهضر لكم عليه تاع اون غرين. هذا روعه. هذا جوغ سي بارمي لي بون، هذا سي ان جيل نيتوايون ديماكيون اكسيتيرا. والحاجه اللي عجبتني فيه البنات كو تشوفوا الريزولتا سور بلاص، تشوفوا بلي وجهكم جوغ بن جوغ بيان هيدراتي بون مين. هذا جادور. فوالا تاع اون غرين اي دار 2006. فوالا. اي اون اوسي هدايا تاع الفيتامين سي تاع موضه. هذا ديكوفريتو هاد السمانه. سي فريمون جينيال. هذا يوالم كامل لي تيب دو بو. نيتوايو به لابو تاعكم جوست افون لو ميك اب ولا قبل ما ترقدوا، ولا فيه فيتامين سي. جوغ هذا كي تفتحوه تشموه لداخل تبداو تغسلوا به لو فيزاج تاعكم، تحسوا بلا فريشور تاع لورانج. قلت لكم اون ديري لورانج في قرعه. هذا والمني بزاف وحبيته. ديجا شوفوا كيفاش يجي من الداخل، جي ادوري. هذا لازم تسيوه البنات. هذا سي فيتامين في قرعه. فوالا. ودوكا نحكي لكم على لي جيل نيتوايون لي بور لي عندهم لي زامبيرفيكسيون. ودوكا نحكي لكم على لي جيل نيتوايون لي سبيسياليزي في لامبيرفيكسيون. راكم تشوفوا بلي حطيت لكم دو بابولاكس باسكو واحد قاعد لي فيه شويه بون هاوليك قاعد لي فيه شويه، وهذا اللي راهو معمر دوبوي دي زاني وانا نغسل به بصح في لي بيريود اللي يخرجوا لي فيهم لي زامبيرفيكسيون. فوالا. اللي عندهم هذا اصلا هو البشره ذات مشاكل. دونك تاع لابوغاتوار اليونس. البنات اللي عندكم لاكني وعندكم لابو تاعكم فريمون فيها دي بروبليم وكامل، ننصحكم تجربوه ورجعوا لي الخبر باسكو لي فريمون جينيال بور لي جون اللي عندهم لي بوطون هاد الصوالح. فوالا. وعندنا تاني بور لي جون اللي عندهم لي زامبيرفيكسيون. عندكم هذا تاع افين. وشنو كاين حاجه البنات بينشف بزاف. دونك اللي عندكم بوساش ما يوالمكمش بزاف باسكو افورس جوغ يبدا وجهكم ينشف، يبدا يتقشر. دونك هذا نكونسييكم به 2 فوا حتى 3 فوا بار سيمين او ماكسيموم. فوالا. سويت عندنا لو كود كار هدايا تاع بيوري. سي اذا الناس اللي تبعوني من قبل على بالهم بلي عندي واحد 2 زون وانا نوتيليزيه. ديكوفريتو عند كوين كوسميتيك لا بروميير فوا، ومن داك الوقت وانا وين نروح نلقاه نعاود نشريه. ديجا جو بونس عنده من عند كوين كوسميتيك. فرانشمون البنات هدايا جيل نيتوايون اون بروفوندور. شتو بعمق ديجا جايب الشاربون كي تغسلوا به تحسوا هذاك البرد داخل وجهكم وجهكم جو تحسوه بارد تالمون الي ماغنيفيك. هدايا باي باي لي زامبورتي فرانشمون. دونك هاوليك تحبوا تجربوه ولا هذا سي ان كود كار. الوغ لي كوبين كونسيرن دوكا نحكي لكم على الكريم هيدراتونط. كونسيرن لي كريم هيدراتونط عندنا بزاف لي موديل كل كريم واش دير. دونك هذه خدمتها ليدراتاسيون اللي عندهم بوساش. نكونسييكم بزاف بوساش اي نورمال او ميم طون. نكونسييكم بزاف بها سورتو اللي عندهم بو ميكس كيما انا باسكو انا خرجت عليا و اون ديري ناكل فيها باسكو كملتها وراني رايحه للدوزيام قريب نفتحها هاديه باسكو قعدت لي شويه درك هنا. فوالا. مارك فلورمار. حوسوا عليها في لي بوين دو فونت تصيبوها غير شروها اون بليس ماشي غاليه. فوالا. دونك خدمتها هاديه سي ليدراتاسيون سورتو اللي قلت لكم عندهم بو تاعهم ناشفه. فوالا. اي ليدرات بارفيتمون.
ensuite عندنا crème de jour et de nuit تاع لا مارك نيفيا. كاين بزاف ناس يحبوهم، دونك انا شو با ترو نيفيا، دونك استعملتهم يا ربي اون فوا ولا دو فوا. باغ كونطخ كاين دي جون اللي يحبوهم. هدايا اللي تحت سوان دو جور بو سونسيبل، و الفوقاني سوان دو نوي فوالا pour la nuitée. تاع لا نوي نخدم بالويل دارغون. هادو ما سيتهم دو فوا ما عجبونيش فريمون بزاف، مي ملاح سافا بور ليدغاتاسيون سولمون ملاح. بور اوتر شوز je pense pas يديروا حاجه واحده اخرى ابار ليدغاتاسيون. لي كريم هيدراتونت نيميرو 1 واللي انا والموني، دونك نتوما تجربوا وقولوا لي اسكو والموكم ولا لا. مانيش نخدم معاهم ولا تقولوا دير في لا بوبليسيتي ولا سي اور تو سا، مي انا نستعملهم كيما انا كيما نتوما. دونك انا هادو اللي شفتهم شريتهم في تروسو تاعي وجربتهم، وكاين اللي عجبوني كاين اللي لا كاين اللي شويه كاين. دونك اللي عجبتني فريمون سي كريم ريباراتريس ماشي غير زعما الي فريمون سوبر كما كنت تقراو هنا بيرفكتريس. لكم واحد ليكلا هاديه اوكسيجين جلو، تمد لكم واحد الجلوين واحد ليكلا جوغ سي اوردينار. هدايا فيل تاع فيلورغا فوالا، هذا سي بو ما نيميرو 1. ومن بعد هذيك يجوا هادوما اون غرين سي دي سيروم سي دي كريم هكايا جوغ ليسونت، يمدوا لكم واحد ليكلا واحد ليدغاتاسيون، يمدوا لكم واحد لي في لوجهكم. فريمون انا ريباراو لي لابو تاعي هاد الزوج فرانشمون. ودوكا نحكي لكم على هادوما سي دي سيروم بور لو فيزاج. كاين هادوما تاع لا مارك ريفولوشن اللي بديت نتيستيهم ريسامون، شفتهم بلي ليدغاتاسيون تاعهم سافا تاع الفيغان. شوفوا البنات نحب نفهمكم حاجه بلي شاك سيروم كل واحد والخدمه تاعو، كل واحد و دي فوا يشوفوني البنات باغ اكزومبل هدايا الي روج ماشي روج بزاف. البيلينغ فيها 3 ولا 4. هادوما الاوردينري يوضا فيهم واحد 8. الاوردينري اللي جايين هكذايا فيهم واحد 10. شوف فريمون كاين بزاف فهمتوا. دونك الاوردينري عندهم اون تري لارج غام، اون تري غروند كوليكسيون تاع لي سيروم. دونك نتوما كي تروحوا عند الحانوت قولوا يفهمكم كل واحد تاع واش تاع لو تيب دو بو تاعكم، تاع واش راكم حابين، اذا بيلينغ ولا هيدراتاسيون ولا عندكم لاكني ولا. دونك نتوما كل وحده واش راهي حابه، كل وحده واش لي في اللي راهي حاباتو يخرج لها لو سيروم تاعها اللي توتيليزي سوا بور لا جورني ولا بور لا نويتي ولا فوالا. انا بور ما في هادوما نيميرو 1 سي الاوردينري. كامل لا غام تاعو الي بارفيت بور كامل لي تيب دو بو. انسويت تجي سيفورا، هذا شريتها من الترك الي بارفيت. ما تتباع هنا في الجي، حوسوا عليها تصيبوها مي حوسوا لوريجينال توجور اللي يجيبوا الكابا. ومن بعد يجوا الريفوليسيون سافا عندهم لي تاعهم الي بيان، يمدوا لكم ان بون مين سي تو، ما عندهمش حاجه سوبيريور ولا حاجه زياده. مي الاوردينري يريباريو لكم لابو تاعكم. اي سيفورا يمدوا لكم واحد سي دي فيتامين، يمدوا لكم واحد البون مين واحد لي في لابو تاعكم بارفي فوالا. دونك خساره خلاص لي كنحوس عليه اللي يبيع هكا دي برودوي كابا ولا بالك نصيبو عنده اوريجينال. دونك فوالا كانوا هادوما لي ستوري تاع اليوم، جيسبر يكونوا عجبوكم واستفدتوا معايا.